طيب جاهزين تعملوا سباجيتي الكسلانه؟ عن جد سباجيتي الكسلانه، وحاطه السباجيتي already على النار. هذا اول شيء عملته، طبعا مع زيت زيتون وملح. ورح احط معلقه سمنه لانه بدي اقلي اللحمة. so عندي هون لحمه مفرومه، والمكونات كتير سهلة. بدنا لحمه مفرومه، لب البندوره، okay، بدنا توم، وي ليش انفجرتي انتي؟ توم، كاتشب وبارميزان، بس هذا لاخر شيء. اهم شيء بارميزان، ما بعرف مين مفكرة حالي شو هاي بارميزان. نخلي السمنة تحمى مشان شو؟ من شان نقلي اللحمة، على اساس ما بنعرف نحن كيف نعبي كلام هيك، نحط كلام. انا شو قاعدة عم بحكي؟ خلص خلص استحملوني اليوم، استحملوني. حنزل اللحمة المفرومة. حاتركها تتقلى، بعدين بدنا نروح على الخطوة الثانية. okay، بعد ما قلينا اللحمة هلا بدنا ننزل ب لب البندورة. okay، طريقة كثير سهلة تفتحوها، بس تعملوا هيك بعدين وخلصت الحكاية وصارت وراي. هلا بحط، هلا شوفوا على كل علبة سباجيتي، شو قالت ماما؟ على كل علبة سباجيتي، خلص ما علينا، احط 3 معالق. فانا عملت عملت علبة سباجيتي وربع، فراح احط هي كلها. فهي تقريبا كانت 3 معالق وشوي. okay، رح اعمل شيء 4 5 معالق، ف هاي الرابعة، هاي كلها already، هاي خالصة يعني. okay، ورح نقليها كثير منيح، يعني احنا بدنا نقلي لب البندورة، بدنا اياه ياخذ هيك لون حلو. فرح ضل عم قلي لب البندورة لحس انه وصل هيك للون حلو، وحسيت انه تقلى منيح. okay، قليتها منيح هيك صارت تمام. وهلا رح نزل عليها الثوم. okay، رح نزل الثومات. تقريبا عملت 4 روس ثوم، وثوم مدقوق، دقوه منيح مشان يطلع نكهته. okay، ورح اقليهم حلو. خلص صرت سباجيتي. نسيت البس المريول اليوم، اعذرونا. بعدين طبيعي طبيعي بالمطبخ يصير معنا هيك، قاعدين عم نطبخ، شو قاعدين عم نعمل؟ مبين الطبخ علينا، صح ولا لا؟ احترقت ايدي، انا احترقت ايدي. okay، هي قليتها شوي مع الثوم، وهلا بدي نزل عليها نص علبة كاتشب. ايه بالغوا، نص علبة كاتشب. هلا لو ايطاليين شافوني عم بعمل حركة يعني it's over. هلا هيك ماما قالت okay نص علبة، فلا تجوا تهاجموني، روحوا هاجموا ماما. okay تمام تمام تمام. وراح اقليهم مع بعض. ليكوا والله العظيم انه كثير طيبة، صدقوني صدقوني انه كثير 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 طيبة. okay رح اقليهم شوي مع بعض وبعدين بنفوت لموضوع البهارات. شوفوا هالحركه، ماما قالت في تفاعل كيميائي بيصير، تمام، وقت نحط سكر وملح مع بعض مع البندوره. هلا معروف انه باكلات البندوره بينحط سكر، فحطيت هيك رشة سكر، رح احط رشة ملح. okay لانه بدنا نضيف مي، فمشان هيك حتحسوني اني ملحت، بس انا ما ملحت. ورح احركهم مع بعض السكر والملح مع بعض بيعملوا نكهة طيبة وتفاعل كيميائي غريب جدا. okay، رح اضيف هلا لتر مي. okay، وانتو شوفوا قد ايه بدكم تحطوا، لانه نحن بدنا رح الصوص لازم يغلي وبدنا اياه يكون سميك، يعني ما بدنا اياه يكون مريق. فرح حركهم هيك مع بعض. قد ايه بقي؟ انتو عايروا، يعني اذا حسيتوا لتر كتير قللوا. ورح اتركهم يتسبك. بتعرفوا حضيف كمان شوية هيك، هذا لتر كامل. okay، رح خليهم يغلوا ويتسبكوا مع بعض ليوصل للسماكة الطيبة. وهي هي، هي هي الأكلة. سباجيتي حيكون جاهز، بس يجهز بحطهم على الصحن مع صوص سباجيتي و bon appétit.